Welcome my students, how are you? Today we are going to talk about an important math concept, trigonometric function. We choose a question in المعاصر book. Look at with me question number 1. Choose the correct answer from those given. Number 1. If theta is the measure of an angle in standard position, its terminal side intersects the unit circle at the point we'll see over 2.5 since sine theta equal space. First, we must know all this information before you solve an example. Okay, we have the unit circle here. Point, the order is point 1 and 0, and here 0 and 1, negative 1 and 0. Okay, 0 and negative 1. We must know the order x and y. 0 degree, 90 degree, 180 degree, 270 degree. First projection, x, and second y. The first will be cosine theta, and another sine theta. If you want to find sine 0 equals 0, cosine 0 equal 1, sine 90 equal 1, cosine 90 degree equal 0, sine 180 equal 0, cosine 180 equal negative 1, cosine 270 degree equal 0, sine 270 equal negative 1. We will write ASTC. A refers all trigonometric. Here will be positive. S refers to sine theta and cosec theta. T refers to tan theta, cotan theta, and reverse of this angle tan and cotan. C refers to cosine theta and sec theta. يعني شباب احنا عندنا هنا circle first projection بيكون x, second y. first دايما بيكون cosine والتاني sine, cosine and sine. هنا first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. دايما يا شباب all trigonometric هنا كل التراجيومتريك اللي هنا بيكونوا بوزيتيف، يعني الساين والكوزاين والانفرس بتاعهم ساين وكوزاين وكوسيك والسيك كل ده بيكون بوزيتيف. لكن في السكند بيكون الساين والكوسيك بس البوزيتيف، دول بس بيكونوا بوزيتيف، غير كده بيكون نيجاتيف. فاهمين؟ يعني بقول مثلا ساين 100، ساين 100 الساين بتاعتها هتكون بوزيتيف. لو قلت برضو كوسيك 100 تبقى الساين برضو بوزيتيف. طب لو جيت في الثيرد هنا تان او كوتان بنختصرها يعني ASTC استك، تقول كده استك ASTC كده عشان اختصار تبقى فاهم يعني وانت بتحل. all positive ساين اند كوزاين بيكون بوزيتيف هنا لما تكون الانجل يعني يا شباب، عشان مش فاهم الانجل بيكون between 90 degree هنا 90 degree 180. لما بيكون between them اي انجل between 90 and 180 لما اجي اجيب الساين او الكوزين بتاعها بيكون الساين بتاعته بوزيتيف. طب هنا برضو بين ال 180 and 270 تان او الكوتان بيكون بوزيتيف، او التان او الكوتان بيكون بوزيتيف، غير كده بيكون ايه؟ بيكون نيجاتيف. يعني قلت مثلا ساين 190 هتبقى هنا نيجاتيف، تمام. لكن التان والكوتان بس اللي بيكونوا بوزيتيف في الثيرد. طب الفورس عندي كوزاين والسك، كوزاين
مثلا 290 degree تبقى بوزيتيف سيك. خد بالك السيك الانفيرس بتاع كوزاين، كوزاين الانفيرس بتاعها سيك، والساين الانفيرس بتاعها سيك. ساين كوسيك. اوكي اجين ساين الانفيرس بتاعها كوسيك. سو ناخد بالنا ان ساين سيتا ايكوال 1 اوفر كوسيك سيتا. ماشي. وكمان عندنا شباب ان كوزاين سيتا ايكوال 1 اوفر كوزاين انفيرس بتاعها سيك 6 سيتا. تمام. ناخد بالنا كويس جدا واحنا بنشتغل في الاكزامبل. الورقه دي هتفضل معانا واحنا بنشتغل. اوكي نبدا بقى نشوف الكويشن الاول، ونرجع كل شويه للورقه دي. يا ريت تكتبوها، توقف الفيديو وتنقلها عشان دي مهمه جدا، دي فيها خلاصه الايه الكلام ده كله. برضو في حاجات تانية انت خدتها قبل كده، اللي هو triangle 30 60 هنا 1 وهنا هاف وهنا روت 3. تمام. واخدت قبل كده برضو هنا 45 اللي هو isosceles triangle، هنا 1 1 وهنا روت اوف 2. تمام. ده هنحتاجه في حل، يعني الورقة دي هنحل بيها كل التمارين ان شاء الله. يا ريت تكتبها ورايا وتنقل. تمام. مهمة جدا تثبتها في دماغك وتحفظها. نبدأ بقى نحل مع بعض كده. بسم الله. كوتشن نمبر 1 يا شباب، احنا عندنا هنحل على طول، ركزوا معايا. انا عندي الاوردر كان روت 3 اوفر 2 اند هاف. هو يا مستر عايز الساين. احنا دايما قلنا ان الاولى بتبقى كوزاين، الفيرست كوزاين، فيرست بروجكشن اللي عندي ساين وده كوزاين. يبقى الساين عندك هناخد التانية، ده كوزاين وده ساين اهو، بس كده كوزاين وساين. تبقى فاهم، يبقى الفيرست بيدل على مين؟ على كوزاين، والساين التاني هو عايز ساين سيتا. يبقى خلاص يا مستر اقول له اذا ساين سيتا 1 اوفر 2. بس دي كويشن نمبر 1. الريزلت بتاعنا هنختار ايه؟ يبقى الحل بتاعنا لتر ايه لكويشن 1. شوف كويشن 2، ركز معايا كده. Question number 2. If sin theta equal 1 over root 2, where theta is a measure of a positive acute angle, then the measure of angle theta equal space. احنا عارفين يا شباب ان الانجل هي 45، الساين بتاعها بيكون 1 over root 2. 45 فين اهو، شايفين؟ ساين 45 الساين بتبقى opposite على hypotenuse، opposite over hypotenuse. تمام. والكوزاين بتبقى adjacent over hypotenuse، والتان سيتا بتبقى opposite over adjacent. اوكي. فهو عايز يشوف مين الانجل ان الساين بتاعتها 1 over root 2. ممكن تعمل كالكوليتر تقول شيفت ساين 1 over root 2 هيديك الريزلت بتاعك على طول 45. يبقى كويشن نمبر 2 يا شباب هناخد 45 اللي هي لتر سي. هنختار لتر سي وما ننساش نعلم على الايه الاجابه بتاعتنا. خلاص. حاولوا كده ورقه وقلم عشان نفهم يا شباب، اتمنى تفهموا. question number 3. if sin theta equal negative 1. خد بالك اول ما يقول لك sin theta يبقى انت تعمل اوردر كده. هو بيقول لك الساين تقوم كاتب هنا نيجاتيف. اتعلم معايا بقى وافهم عشان تبقى سهل. الساين بتبقى الثانيه، اوكي، السكند، والفيرست كوزاين كان 0. طب الانجل تبقى ايه يا مستر؟ طب والله نرجع للشكل بتاعنا. فين 0 اند نيجاتيف 1؟ 0 اند نيجاتيف 1 اهي، اللي هي 270 تيجي شايفينها دي يا مستر. عايزين نحولها بقى بدلاله الباي. خلاص انت كده فهمت اللي هي 270 مش كده؟ يعني كويشن نمبر 4 المفروض الاجابه تبقى 270 ديجري. طب دي مش موجوده في الاختيارات، هنعملها ايه؟ هنحولها بدلاله الباي. ازاي بدلاله الباي؟ تقوم قايل 270 اوفر 180 ملتبلاي باي، ونشيل الزيرو مع الزيرو ونبسطها. نعمل divided by 9. 27 divided by 9 equals 3. 18 divided by 9 equals 2. يبقى 3 over 2 باي. يبقى الريزلت بتاعنا 3 over 2 باي. يعني هنختار letter C question number 4. ها فهمتوها؟ طيب تعالوا نكمل مع بعض الكويشن. احنا كنا في الكويشن ايه يا مستر؟ لا ده كان كويشن نمبر 3. احنا في 3 سوري. ركزوا معايا بس عشان بادئ من الكمبيوتر لو في حاجه اهو. ده احنا بنحل كويشن 3 الاجابه بتاعته اهي، ولكن احنا لسه ما حلناش كويشن 4. معايا كده يا شباب؟ كويشن 4 اهي. بي اتنشن ويز مي. اوكي. كويشن 4. اف كوسيك يا مستر، كوسيك سيتا كانت ب2. اول ما اقول لي كوسيك سيتا ب2 ده الكوسيك انفرس لمين؟ الكوسيك انفرس للساين. ارجع للشكل بتاعك، الورقه بتاعتك معاك تحفظها في دماغك. الكوسيك فين اهي؟ يعني انفرس للساين، يعني الساين هتبقى 1 over 2. يبقى انت تستنتج تقول له ان الساين سيتا 1 over 2.
هو عايز بقى الاكيوت انجل، يعني انت عندك هنا بوزيتيف اكيوت انجل زي ذا ميجر اوف انجل سيتا، تبقى الشيفت ساين 1/2 يبقى 30، يعني السيتا تبقى 30 ديجري. بس ده الحل بتاعنا. تمام، يبقى انت هتختار letter B equation number 4. اللي بعده equation number 5. if tan theta equal 1 where theta is the positive acute angle since the measure of theta equal space. Question number 5. tan what? Tan theta equal 1. We can write theta by calculator. Shifted tan 1, theta will be 45 degree, or we can using this triangle tan 45 equal 1/1. So theta equal measure of theta equal 45 degree. We'll choose letter C about question 5. Question 6. If cosine theta equal √3/2, where theta is a positive acute angle, then sin theta equal space. We know cosine what equal √3/2. You can use in calculator or your mind. Cosine 30 equal √3/2. So the angle will be 30. He want to find sine 30. Sine 30 1/2. The result will be 1/2. You will choose letter A about question number 6. Question number 7. Going to find cotan power 230 minus sec power 260 plus cosec power 245. Okay, we'll solve it by this paper. It's very important. Okay, لازم يا شباب دي تبقى جنبنا واحنا بنحل. دي فيها الخلاصة لكل حاجة. تعالوا كده مع بعض. هو عايز كوتان 30 بس باور 2. طب الكوتان الانفرس بتاع التان، تعالوا كده نشوف فين ال 30 اهي. التان بتبقى opposite over adjacent، يبقى العكس بقى √3/1. يبقى √3/1 باور 2. subtract sec باور 260. sec inverse of what? sec inverse of cosine. So cosine 60 equal 1/2. cosine 60 1/2. يبقى نجيب الانفرس بتاعها تبقى 2/1. 2/1 ب 2 باور 2 plus cosec 45. cosec where cosec here inverse of sine. cosec 45 equal 1/2. we'll inverse it again. √2 here over 1 because sine 45 equal 1/2. we will write √2/1. √2 to power 2. √3 power 2 equals 3. subtract 4 plus 2. 3 plus 2 equal 5. 5 minus 4 equal 1. The result will be 1. Letter E. You will choose letter E about question 7. Question 8. If sin theta equal -1/2 and cosine equal √3/2, then the angle of measure lies in space quadrant. We know positive and negative in the fourth quadrant. Here it's positive and this is negative. This is negative and this is positive. So it lies on fourth quadrant. Question number 8. We choose letter D. Question number 9. Sine -12/5 multiplied by equal space. First we know 12 multiplied by over 5, the result will be negative.
Okay, we can add to it 360 to choose the result. 360. We can write this in your calculator or your mind. 12 multiply 100 over 5, the result will be here 100 over 5 equals 36. Multiply 12 equal 432. We can adding 360 twice, it will be 720. Subtract 432, the result will be sine 288. اوكي the result will be letter C. يعني شباب في الاكزامبل ده انت هتحسبها عادي، الباي دي تشيل تحط 180. اوكي وتحسبها والريزلت يطلع كده، هتضيف عليها دورة اللي هي 360 يطلع بالنيجاتيف برضه، ترجع تضيف دورة تانية ل 360 هيطلع لك عندك 280. لكن في الاختيارات طبعا لتر A مش هتنفع، لتر B مش هتنفع، ولتر D مش هتنفع. تمام، فهناخد الإجابة بتاعتنا لتر C. اتفقنا كده؟ لو معاك كالكوليتر حلها ماشي، او ممكن لو انت مش فاهم جرب كل الاختيارات وشوف النواتج مين اللي هتطلع زي لتر نمبر 9. يعني اهم حاجه ما تسيبش الاكزامبل يعني لما يجيلك. خلاص، يعني احنا الحل بتاعنا هاي مستر يبقى لتر سي. طيب اللي بعده، شوف الكويشن اللي بعده، كويشن نمبر 10 واللي write the result of sin theta sin 0 degree cosine 0 degree plus tan 0. اوكي برضه يا شباب من الورقه اللي معاك ديت هتحل بقى كل حاجه متقلقش. هنا الساين 0 الزيرو اهي يا مستر، الساين بناخد الايه الاوردر التاني، فساين 0 تبقى بزيرو، ساين 0 تبقى ب1، تان 0 التان بتبقى الساين على كوزاين، ساين اوفر كوزاين يبقى 0 اوفر 1 بزيرو، هيبقى الريزلت بتاعنا كله ب1. يبقى انت هتختار لتر 1، هتختار لتر ايه اللتر بتاعتك بي بقى، لتر بي اللي الاجابه بتاعتك تطلع ب1. طب الكويشن اللي بعده 11 we write 2 sin 45. It's very easy because you know sin 45 equal 1 over root 2. 1 over root 2. The result will be 2 over root 2. You can simplify it by divided or times root 2. The result will be root 2. ممكن تستخدم الكالكوليتور برضه هيطلع لك على طول الريزلت بتاعك. احنا عملناها 2 over root 2، عملنا ملتبلاي روت 2 روت 2 عشان الدينوميتر تحت ما ينفعش يبقى فيه روت. خلاص، فلازم نعمل تايمز روت 2 روت 2 تبقى تيجي الريزلت عندك هنا ايه root 2، لان root 2 times root 2 equal to 2 divided 2 equal 1. Okay, this is question number 11. Question 12. If cosine theta equal half and sin theta negative root 3 over 2, this is the measure of angle theta equal space. Okay, we will must write the order here, sine and cosine. First projection reverse to cosine theta, and the second reverse to sine theta. Okay, then the measure of angle, look at with me, it's positive and negative. It's positive. First projection, positive and negative. Sorry, it's negative. This is positive. Positive and negative here. In the force, the angle lies on the fourth quadrant because it's 4 5 positive and negative. يعني شباب انت عندك الاوردر بوزيتيف ونيجاتيف، فيبقى هنا البوزيتيف والنيجاتيف اللي هي في الفورس. خلاص، تاني متلخبطش، الفيرست بيبقى اكس والتاني بيبقى بواي دايما كده. فالاكس عندك كانت بوزيتيف اهي، دي الاكس زي ما احنا عارفين، اكس واكس داش وواي واي داش، فالواي كانت بنيجاتيف فتبقى في الفورس، فلازم الانجل تبقى في الفورس. يعني يا مستر خد بالك معايا برضو في حاجه انا ما قلتهاش، هعملها لكم هنا. لو الاوردر في الفيرست بيبقى زي ما هو، طب لو في السكند بقول له 180 سبتراكت سيتا اللي بتطلع. طب لو في الثيرد 180 بلس سيتا. طب لو في الفورث تقول 360 سبتراكت سيتا. يعني سيتا دي اللي هي اكيوت انجل يا شباب. يعني في الاكزامبل اللي عندك انت لما تجيب السيتا وعايز تجيبها في الفورث تقول 360 سبتراكت سيتا. طب الانجل تبقى بايه؟ والله يا مستر احنا عارفين ان الفيرست بيكون كوزاين والتاني ساين. تمام. طيب مين الانجل الكوزاين بتاعتها بهاف؟ كوزاين مين؟ كوزاين 60. او مين الانجل الساين بتاعتها بروت 3 اوفر 2 اللي هي 60. بس خد بالك مش هتاخد بس 60 ليه؟ لان هي لايز اون فورس. طالما مكانها في الفورس يا شباب يبقى هقول 360.
subtract الانجل اللي انت طلعتها اللي هي 60 هيديك ايه 300 ديجري. ها اتفقنا؟ تمام، يبقى تاخد الريزلت بتاعك 300 ديجري. طب يا مستر مش موجوده في الاختيارات في كوتشن، احنا في كوتشن وات كوتشن 12. طب الريزلت مش طالع كده يعني، لا هو يا شباب طالع، بس انت هتحولها، بس كل اللي هتعمله هتحوله بدلاله الباي، لان في الاختيارات جايبها بدلاله الباي. كل اللي هتعمله هتجيب ال 300 دي تعملها ديفايدد 180 وتحط هنا باي، بس كل اللي انت هتعمله عشان تعمل كونفيرت اللي عندك بدلاله الايه الباي. اختصر بقى او بالاله الحاسبه، ها 0 مع 0 وهنا 30 over 18 divided by we can divide it by 6. 30 divided by 6 equal 5, 18 divided by 6 equal 3. The result will be 5 over 3 pi. We will choose letter C. ركزوا يا شباب، الكلام ده مهم جدا جدا جدا. يعني الورقة ديت اهي شايفينها، واللي انا قلته في الاخر ده مهم جدا عشان نحل بكل الاكزامبلز ان شاء الله. طيب نكمل كده question 13. Look at with me question 13. If the terminal side of an angled standard position intersect the unit circle, a unit circle of what? Of point A in which lies in the fourth quadrant, where the x coordinate of equal 5 over 13 زي A equal. يعني ايه الكلام ده يا مستر؟ يعني احنا عندنا هنا السيركل اهي، في معلومة برضو مهمة تبقى عارفها، هنا بيكون ده x وده y. طالما هي يونت سيركل يعني x باور 2 بلس y باور 2 equal 1. ليه يا مستر؟ لان ده اللينس بتاع ده واو، ده راديوس، الراديوس بيكون ب 1، ف x باور 2 بلس y باور 2 equal 1. ماشي، دي رول بتحفظها وبنحل بقى الاكزامبل. يعني برضو يا مستر هو قال لي في الاكزامبل الاوردر بتاعك هو عايز يجيب الايه صح؟ تاني كده terminal side terminal angle intersect standard position intersects the unit circle of the point A. البوينت ده كان اسمها ايه؟ lies in the fourth quadrant. كانت في الفورس يا مستر هنا. ماشي. طيب طالما هي في الفورس لازم يكون هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف، يعني ده بوزيتيف وده نيجاتيف. اوكي يا مستر. طيب قال لي ايه تاني؟ هو ذا اكس كوردينيت كان الاكس يا مستر اللي هي الاولانيه دي اكس ودي واي. الاكس الاولانيه دي كانت ب 5 اوفر 13. طب احنا عايزين نجيب مين؟ عايزين نجيب الاوردر كله، يبقى دي مجهوله، الواي مجهوله ما نعرفهاش انون، نجيبها ازاي؟ والله نعملها من الرول ده. احنا عارفين ان اكس باور 2 بلس باور واي باور 2 ايكوال 1، يبقى اخد 5 over 13 باور 2 بلس واي باور 2 واقول له ايكوال 1. اوكي فاهمين كده؟ مستوعبين؟ اوضحها لكم اكتر اهو. شايفين كده يا شباب؟ تاني يا شباب انت لازم تبقى عارف ان الاكس باور 2 بلس واي باور 2 ايكوال 1، فهو جاب لك الاكس وما جابش الواي وقال لك ان هي في الفورس، فلازم الواي دي تطلع بنيجاتيف. يعني لو انت حلتها جبت الروت بعد كده يعني لازم تاخد الريزلت بتاعك الواي وتاخد النيجاتيف، ما تخش بوزيتيف لان دي باور 2 لازم انها توصل في بوزيتيف ونيجاتيف، فناخد النيجاتيف بس. فما نيجي نحلها يبقى هنا 25 over 13 169 اللي هي باور 2 يعني يا شباب plus y باور 2 equal 1، يبقى y باور 2 equal 1 subtract 25 equal 169. We can cancel the 1 by 169 over 169 subtract 25 equal 169. 169 here will be 144. Y equal the root of 144 over 169. It will be positive or negative 12 over 13, but we must write the negative. The result will be here negative because y in y dash the point order. الاوردر يا شباب اللي عندي كان فين؟ في الفورس. طالما الفورس يبقى بوزيتيف ونيجاتيف، يبقى الواي مش هتاخدها بقى 12 على 13 بوزيتيف ونيجاتيف، هتاخدها ايه؟ نيجاتيف بس. يبقى الاوردر اللي عندك هيبقى 5 over 13 ونيجاتيف 12 over 13. اوكي it's easy for you. تعالوا بقى نختار، ما تتلخبطش وانت بتختار بقى، تمام؟ ما تتلخبطش يا شباب. فين بقى الحل بتاعنا؟ ركز كده معايا اهي، اللي هي لتر A. لتر A يبقى كويشن 13 هناخد الريزلت بتاعنا لتر A. طب الكويشن اللي بعده يا مستر اللي هو 14. if ABC are right angle triangle at B، هترسم الترينجل بتاعك كده at B اهو. ABC B measure of angle of A twice C، يعني ال A twice C. فاهمين؟ يعني ال 3 لو 30 تبقى دي 60 لأنها twice، بس دي الفكرة يعني بتاعتنا، لأنها قدها مرتين يعني twice. اوكي
هو find sec angle A plus cosec angle C. cosec angle C. احنا عارفين يا شباب ان السك الانفيرس بتاعت مين؟ سك انفيرس كوزاين. يعني انت هتجيب هنا 1 over كوزاين angle A is 60 وكوسيك انفيرس اوف ساين اهو الورقه بتاعتنا تبقى معاك برضو اهو كوسيك انفيرس اوف ساين. ماشي، يبقى هنا 1 over ساين انجل اوف سي اللي هي 30. كوزاين 60 half ساين 30 half 1 over 2, the result will be 2 plus 2 equal 4. We must choose letter B. أتمنى تكونوا فهمتوا يا شباب. هنكمل إن شاء الله في فيديوهات تانية كتير إن شاء الله، ونخلص لكم بقية الإكزامبلز ده كله. أتمنى تكونوا فهمتوا، ربنا يوفقكم دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش الشباب دعوتكم لينا بالشفاء والتوفيق دايما في حياتنا. أتمنى تكونوا فهمتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.